أين أنت يا نوال؟ من تخسراين إلى وهران إلى أيضا غليزان أو سيدي بلعباس، إذا كلها عين تيموشنت عفوا، كلها هذه المناطق يعني جولت فيها فرقتنا، وإن شاء الله نلقاو أخبار سعيدة. فأين أنت يا نوال؟ لم تمنعه المسافات ولا السنين الطويلة في البحث عنها، ولأن إحساسه صادق قاده إليها، فكان اللقاء بينهما. أنت كنت صغير بزاف. صغير. صاي عرفتك. كنت صغير على بالك؟ ايوي c'est vrai، هو بغير يقول لي كيما هاك وهراني نتايا. لا اختي بشاري. استنى يا ربي اون بيتي قلاعك صح. هيا ني عاقلة، كنا نلعبوا كيف كيف وكنا قليل ما كنا نقباحوا. صاي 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 oui c'est vrai عقلت عليك. قول لي هكا، قول لي اسمك وكاع نعرف. C'est bon كنت معايا في le même service، كنا كاع صغار كيف كيف وكنا كاع نرقدوا في chambre وحده، كنا دراري كاع. C'est bon ça y est عرفتك. حسرة كيفاش ما نعرفكش، كان عندي 5 سنين 6 سنين 7 سنين كنا نلعبوا كاع كيف كيف، وراك جاي من تما وبقيت عاقل عليا وحوست عليا. سبحان الله يا رب. والله كاين اللي ما ينساش العشرة، كاين اللي ما ينساش، كاين impossible. لا صح. mais انت كنت صغير، كنت صغير بزاف. صغير. هذه هي اللي ماشي قال عرفتك كبير ولا انت بروحك كنت صغير وكنت قبيح. نوال ما هي ما تبدلتش، غير كبرت شوية هذا ما كان. mais دائما هضرتي طبايعي غير انا. راني مصدقه مانيش مصدقه ودي ياك. لا انا هي. لا ماشي قصدي نسالني على هاد المفاجأة. شو سبحان الله. شو لا كان عندي إحساس باللي نتلقاه، كان عندي إحساس ما قدرتش. mais شنو باغي نقول لك، والله حاجة تكبر فيا بزاف كاع هاد les années، كاع هاد العوام، عرفت ما زلت عاقل على نوال. والله ميرسي. اللي تسلم عليها صح، بعد ما عرفتها تسلم عليها. هذيك انا ما كنتش عارفه même pas. سلمي عليه انت. Oui c'est sûr. والله merci merci بالبزاف والله. نسلم لك على راسي. يسلمك ميرسي. مهما كبرنا فإننا لا محالة نحن إلى طفولتنا وذكرياتها الجميلة. إذا نوال لاباس؟ مرحبا بك. الله يسلمك ميرسي. كنتي قلتي لي بلي هذاك le moment كانت مفاجأة، بصح درك حسيتي به أكثر كي شتيه. كي كنت ندير في هذاك الغوبورتاج ما حسيتش، ما تأثرتش به، خاطش déjà ما شفيتش عليه وكيفاه في هذاك. Mais دروك كي راني نشوف حسيت vraiment c'est que هذا هو le charme تاع ما لقيتش نقول. احنا وين فاهميني؟ انت قعدتي تاكدي كنت صغير وانت كنت صغيرة ثاني. Non انا كنت صغيرة c'est vrai، mais انا زعما كيما نقول لك انا كبيرة عليه بعام وهو كان صغير صح، وكما قلت كان قبيح و même temps كان يديفوندي عليا وكامل كنا كيف كيف. صغير عليك بصح رجله هاوليك. Mais كي غادي عمري ما درت في راسي باللي يجي نهار نتلاقى مع واحد وبعيد عليا ويجي نهار زعما يحوس عليا. انا دايرة في راسي بلي الصغر c'est bon فات راح ça y est. كل واحد عنده حياته، كل واحد كاين اللي ينسى، كاين كل واحد كيفاه. الحمد لله مازال كاين. وهو فاجأني خاطش ما نساش كيف، c'est pas vrai، des années هادو، ماشي نهار، ماشي يومين، ماشي شهر. شحال؟ هادو عوام، كثر من 20 سنه. 20 سنه، حياة كامله. Voilà، par contre انا نسيت اكثر من 20 سنة وهو ما نساش. هذه هي الحاجة اللي خلت زعما اثرت فيا بزاف، oui. يعني الهواري، كيفاش كنت تستنى فيها هذه المفاجاه؟ لا اختي، ما كنتش متوقع، مفاجأة عظيمة. تسنيتها كثير؟ Bien sûr، si. بزاف. هاوليك اللقاء تم، وان شاء الله دموع هذه دموع الفرحه. ان شاء الله، oui، c'est sûr، غادي دموع الفرحه، c'est normal. تبقاو على علاقة ان شاء الله، على اتصال؟ Oui، ان شاء الله ما يعاودش يصرا كيما هكا ان شاء الله، ونتمنى كاع اللي يكونوا يشوفوا فينا يديروا كيما هكا. Impossible، normalement حتى واحد ما يخلي واحد في خاطره. ان شاء الله. اي واحد يروح عند هذاك يحوس عليه، درك راه كاين les moyens، راه كاين باش يلقاه. شي حاجة ما يقطعش لياس.